قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم بيدخل في جواز متدبر من زوجته الأولى اللي عاوزة تنتقم منه، بس الجواز ده بينقذه من الوهم اللي كان مخدوع فيه. فيا ترى هيفوق ويحب زوجته التانية ولا يستسلم لمصيره؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في قناة زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. وعملت لكم قناة جديدة علشان هينزل عليها كل الملخصات الكاملة، فاشتركوا فيها حلوين، وهتلاقي الرابط في أول تعليق. قصتنا بتبدأ قبل 5 شهور مع الشاب اللي في المشفى ده، وهو بيودع خلاص، بس الست دي بتكون جنبه في آخر أوقاته لغاية ما بيموت. واللي بنعرفه في إن اسمها نو إن جي، ودي خاصة لوكالات التزويج من شركة إن إم، وبتخلص وبتمشي على طول. فبتروح تستمتع بحياتها شوية، بس بيجيلها طلب بإنها مستعدة لجواز تاني ولا لأ، وعشان كده بتخلص وبتروح لشركة خاصة بالتزويج، وبتروح عشان تبدأ في جوازها اللي بعد كده. وده من مديرتها لسيون، وبتعرفها في ان الشخص ده مختلف عن كل الازواج اللي قبل كده. واللي بنعرفه في ان اسمه هان جون غوون، وبتركز فيه، فبيكون قاعد وبيسمع في ان الكل بيتريق عليه علشان هو بيتعاطى المخدرات. واللي بنعرفه في ان هان هو مؤلف موسيقى مكتئب بعد طلاقه من زوجته لسيون وو، وبالفعل بياخد المخدرات وبيطلع في الحفل، وبيكون مش مركز خالص وبيتخيل حاجات مش بتحصل. بس انا بيفوق في بيته وبيرن على زوجته ومش بترد طبعا، فبينزل وبيتكلم مع صاحبه اللي بيكون مش عارف هو ازاي غني ومهمل كده في نفسه، علشان لازم يفوق ويبطل ياخد مخدرات كتيرة كده. ومهما يرن على زوجته ليه مش بترد، وبيكون مفتقدها بشكل كبير، وبيروح يتأمل في البيت الضخم بتاعه ده وخصوصا النجفة. بس بيجيله فون من زوجته لسيويون، وبتعرفه انها تسافر وبتقفل في وشه على طول. فبيروح يركب العربية الغالية بتاعته دي، وده على وصول نو انجيلي اساسا. وبتروح تتأمل في المكان وبتستعد في انها تكون زوجته، وبالفعل بتدخل وهي مستغربة من المكان الضخم ده كله، عشان ده مستحيل يكون لشخص واحد بس. وبتروح تغير ملابسها كلها وبتطلع عشان تاخد دش، وبتلبس خاتم الزواج بتاعهم. فهان جون غوان بيوصل وبيجيله الاتنين دول اللي بيكون مش طايقهم خالص، بس بيكون المحقق ده بيتهمه في اي مشكله حصلت ومدخله في اي حاجه عشان هو غني ومفيش وراه حاجه يعملها. وما بيمشي بيتضايق بشكل كبير، وبيروح لاو بيضرب فيه بشكل كبير، وبقى الفريق بيشيله. فبيعدي الوقت واوتشيل شريكه بيكون عاوز هو اللي يتولى الشركه كلها علشان دي الاسهم الاكبر فيها، بس هو بيرفض ده. وبيروح يتكلم معاه في ان ليسيون يون زوجته اتخلت عنه وانها ازاي تخدعه كده، خصوصا انه يقدر يتجوز من اي واحده بما انه معاه مال كتير. فبنروح لليسيو وهي في المكان ده ومستمتعه بالمال الخاص بهم براحتها، وبتتكلم مع صاحبها اللي بتشكرها على تجديد المكان، وبتعرفها في انها مش هتعرفها لانها اتجوزت من تاني علشان هي تحفظ سرها ده. وفجأة هم بيرن عليها بس بترفضه على طول، وبتفضل تتكلم معاه في انه بيشرب وبيتعاطى المخدرات على طول. ولما بترد عليه بتقرر في انهم ياكلوا سوا. وانا بتدخل في كل حاجة ومش عارفة ازاي تطلق منه، فاللي بتعرفها في انها ازاي تعيش مع راجل مش عنده اي مشاعر خالص، بس بتصدمها في انها تقابله علشان هو يتجوز. وبتخليها مصدومة وبتروح لأو بتزعق علشان هو ازاي يعمل كده، ولا طلعه من ليه خليها تجنن، وبتصدم انه موجود وسمع كل حاجة. وبيقرر يمشي وهي لسه مصدومة، فبيروح المطعم وهي هنا بتحضر، وبيفرح عشان عدى وقت طويل من آخر مرة تقابله، وقرر يتقابلوا علشان هو يتجوزوا خلاص. وبيلاحظ كل حاجة بتحصل وبيفكر في انه يمسك ايدها، بس بيرجع في كلامه وبيكون متضايق علشان هو بيحبها، وبيقرر يديها هدية غالية كمان، وبترفض تجربها قدامه، وبترفض تعامله بشكل وحش، بس هي عايزاه يتجوز واللي هتجوزها هتكون لمدة سنة، فيتكيف على ده رغم انه مش عاوز عشان هو بيحبها من زمان، وانها ازاي تعاقبه بالطريقة دي اصلا. فبتفكره بزمان وقت ما كانت اتصابت وهو كان السبب، ومن وقتها وهي قررت انها تنفصل عنه علشان مش مؤهل انها تكون معاه. وبيجي لها فون عشان تمشي بما ان زوجها وصل، وبتسيبه وبتمشي ومركز عليها وحيد، وبيروح وراها على طول، وبيشوفها مع جوزها الجديد وبيلاقي انه بيهتم بيها، وهو ما كانش بيعمل كده اصلا. ولما بيدخلوا بيقرر يروح يتابع عربيتها، بس بيلاقي انها سابت الهديه بتاعته وبتكون مؤهمله خالص حرفيا. فهنا اللي بتروح تهتم بجوزها الجديد ده واللي اسمه يون جي او، وبيقضوا الوقت سوا، واستمهام بيرن عليها فتره كبيره وبتكون مش بترد خالص علشان هي مش فاضيه لا اساسا باللي بتعمله ده. فانا لما بيزهق بيقرر يروح يكسر عربيتها وبيعمل الانذار، وبيكون اتجنن فعلا، بس الشرطه هنا بتيجي على طول. فبيروح لقسم الشرطه وهو مش معاه اي حاجه، وبيفكروا بان كان بيسرق العربيه وبيهددوه، بس بيكون بيرن على شخص، وفجاه البنت دي بتيجي واللي بتكون هي نو ان جي،
وبتعرفهم بانها زوجته وبتصدم الكل وبتتعامل معاه في انها زوجته فعلا وبيركزوا ببعض هما الاتنين. فنروح للمحقق مي اللي بيكون بيلاقي في ان القارب ده مفيهوش اي حد والشخص بلغ عن وجود ضرب نار ومش لاقيين اي جثه موجوده ولا عارفين يوصلوا لاي حاجه موجوده غير وجود الشنطه الغاليه دي علشان هي اصدار محدود وب50 مليون وين، وقرر يبحث عنها ويشوف مين اللي اشتراها. فهنا نوب بتاخده وبتطلع وبيكون بيتعامل معاها بشكل وحش وبيقرر يروح البيت لوحده بما انه بيأدي وظيفته وبيروح يركب تاكسي وبيسيبها واقفه وما يعرفش في ان معاها عربيته اصلا. فبتروح له وبتقرر تركبه معاها بما انها راكبه عربيته اللي جابتها من البيت وبتخليه مستغرب وبيمشوا سوا. فبيروح يسأل عن وظيفتها بما انها جواز فهي مستمتعه بيها ولا لا، وده بيخليها تتصدم وبتعرفه ان ده على حسب الظروف اللي هي فيها وبتخليه يركز فيها وبيكون مستغرب منها جدا وبيفتكر وقت ما كان بيشتري خواتم ووقت ما قابل سيون ومش عارف ان ليه شركه خاصه بتجهيز الزفاف بتجوز الناس في السر عن طريق الشريك اللي بيكون لمده سنه وان ده شغلهم وحابينه وعايزاه يتكيف مع الامر علشان يبقى معاه احسن واحده موجوده. فبيروح يشرب على طول وهي لسه كويسه معاه وبتكون حضرت ليه الطعام وعاوزاه يتعامل معاها لانها ازواج عادي علشان هو اللي اختار وبتخليه يرجع التعليمات اللي المفروض يعملها وبتمشي وهو لسه مصدوم منها علشان ما كانش عايز ده اصلا واللي هي اللي اجبرته عليه عشان يفضل يشوفها. فبيروح وبيكون مش عارف ينام وبياخد مهدئ بس مهما ياخد مش بيعرف ينام برضه وعشان كده بيروح يحلم وبيلاقي في النوم بتاكل بطريقه غريبه جدا وبيتصدم منها علشان هي بتمشي اكنها مش شايفاه وبتروح للشخص ده وهي معاه سكينه وهتقتل ابوه بس بيوقفها وعاوزها توقف وهو بيبكي. فبيعدي اليوم وبتكون بتهتم بطعامه وشايف ان ده اول يوم ليهم بما انهم متجوزين وبتهتم بيه وبيرفض ياكل السمك اللي بيحبه وبيمشي وعشان كده بتقرر تاكل هي. فبيروح للاستوديو بتاعه وبيعزف الموسيقى اللي عاوزها في حين ان نو بتروح لبيتها وبترتاح وبتهتم بكل حاجه فيه. بس بتيجي لها كوان دو اللي عايشه معاها وبتكون جابت آلة القهوه دي اللي شاكه في ان سجيونغ هي اللي جابتها وعاوزاها تهتم بيها وبتديها مال كمان بس عاوزاها تبطل عملها ده وتعيش حياة طبيعية عادي وبتمشي. والحافة انها كانت متجوزة قبل كده بس بيجي لها فون من سجيونغ تعرفها في ان ام تايسونغ كان موجود عندهم وازاي هو خرج والمفروض يكون في مستشفى الامراض النفسية وعشان كده بتقرر تحضر حاجتها ومعها حاجة تدافع عن نفسها وبتروح تجهز الطعام في حين ان هان راح للي وبتطمن عليها وبتعرفه في انها لبست هديته وبتروح تهديها في الاسانسير بس بيقرر يبوسها وبتبعده على طول وعاوزة ترجع له بس بتكون بتكرهه للدرجة اللي بتتمنى موته وبتمشي وهو لسه مصدوم. فبيروح ونو بترن عليه وبتكون محضرة له الطعام اللي بيحبه وبيلاقي في انها كويسة وعاوزاه تعمل كويس وبيعرفها في انه عاوز يدخل في علاقات غيرها وبيخيرها وبيروح يقرب عليه بما انهم متجوزين وان اللي يحصل ده مسموح لو هما الاتنين احتاجوا ده وبيقرر يسمع كلامها وبيشكرها على الطعام وبيمشي وهي بتكمل اكل. فبيكون نايم وبيسمع نفس الصوت وبيقوم وهو خايف بس بيلاقي انه قاعده وبتسمع الماتش وبيتضايق وبيكون معترض عليها عشان هي خلافه وعشان كده بتسكته بالكلام الحلو وبيقرر يشرب معاها بس هو نازل بيدوخ وبيرد عليها في انهم يبقوا بعيد عن بعض بس بترفض علشان لازم يتصرف براحه هو معاها وده بيضايقه وبيرمي الكنز في النجفه دي وبيرعبها وبيروح بيلاقي في انها تقع فوقه زي ما كان بيحلم بس انه بتدافع عنه وبتحميه وبيركزوا ببعض وبتتجرح هي وبيتصدموا وبيروح يعترف المحقق ماء في انه زوج صاحبة الشنطة دي. فبنروح للصحفي ده واللي اسمه سيودو هي وهو بيشوف الاخبار عنه قبل 5 سنين وقبل 10 ايام من جوازه وانه مش كويس خالص وبيحزن وبيقرر يمشي واللي بنعرفه في ان ده كان زوج نو انجي اصلا وسافر وتخلى عنها من غير ما يعرفها وهي كانت متضايقه وبتبكي كتير على اللي حصل لها ده. والحاف انها قررت تلغي الزفاف وتتخلى عن كل حاجه وهي حزينه وقتها قابلت سيون وكانت عارفه بيها وقررت انها توظفها في الزواج المؤقت وكانت عارفه عنها كل حاجه وانها على طول بتحلم بزواج كامل ومن هنا هم بياخدها للمشفى بعد ما اتصابت عشانه ودافعت عنه وبيتخيل اللي حصل ليها وده في نفس المشفى اللي فيه ابوه ورافض يشوفه والكل شايف انه ما عندوش مشاعر فبيروح يلوم على اللي عملته بس بتخليه ياخدها ياكلها علشان هي جعانه وبالفعل بتروح تاكل بس مش بتحب الخضروات خالص وبتشوف جرحه ده وبتأثر عليه بس بيعرف منها في ان ده الجواز الخامس ليها وبتكون شايف انه بيكره غرفه المعيشه وبيتأثر من كلامها وبيروحه. فبيعرفها
في انها تتصل بكيم لما تحتاج حاجة، وبيروح ينام وكالعادة مش بيكون عارف وبيتخيل اللي حصل، وبيفتكر زمان وقت ما كان ابوه بيمارس العنف على امه وعشان كده كانت عايز تقتله. فبيعدي اليوم وبتكون لسه مصابة وبيهتم بيها وعاوزاه يرجع عشان يتعاشوا سوا. فبتروح تشوف الأدوية اللي بياخدها وبتحاول تعرف عن حياته أكتر، وبتشوف الشنطة الغالية دي. فبيروح ينام وأوتشو بيتكلم معاه عن نو إن جي اللي هيتجوزها، وإن اللي هي اللي خلته يعمل كده، وبيكون مش مصدقه علشان هما مجانين. فهنا بيجي لها مساعدين الشركة وبيطمنوا عليها وهيخلوا حراس جنبها، بس بترفض تعرفوا عن اللي بيتابعها ده، واللي برضه بيكون متابعها لما بتروح. بس انا اللي بتعرف اللي حصل مع عان والاصابه اللي حصلت لنو، وشايف في انهم هينسجموا سوا. فبتروح وبتلاقي انه بيراسلها ومحتاجها عشان هو قلقان من نو، وبتفرح انه مش مرتاح كده وبتكون فرحانه على الاخر وبتفرح بألمه. فبيروح وبيلاقي انها مهتميه بيه وبتتفرج على الماتش، وبتقرر تقوم تتم بجرحه وناوي يتفرج معاها، وبيروح ياخد رقمها عشان يتواصل معاها وعاوزها تجاوب على اللي بتحبه من الزواج ده. فبتعرفه في انها عايزه تنتقم من اللي حصل، وبيعرفها في انه بيكره الضوء عشان ابوه كان بيراقب امه في اوقات كتيره ورفض يوديها المشفى، وهو كان مرعوب من اللي بيحصل وعاش طفوله صعبه، وقرر يعرفها علشان هي مش هتقول اسراره وتتعامل طبيعي معاه برضه. فاللي بتكون مع يون وبيهزروا سوا، بس بيجي لها فون يصدمها في المقابل انه بتتم بجرح هان وهو نايم، وفجأة فونه بيرن وهي اللي بترد عليها، وبتعرفها في ان ابوه بقى كويس عن الاول وانه بلاش يحضر عشان مش هيفرق، وبتتضايق لما بتعرف انه بقى كويس من غير الادويه ومرتاح في النوم. فبيعدي اليوم وبيفوق وبتيجي تعرفه على اللي حصل لابوه، وبيروح المشفى عشان يشوفه، وكان بيتمنى في انه يموت وخلاص. فاللي بتكون مستنيه رناته وبتفكر في كلام نو اصلا. فنهام بيفكر في قتل ابوه ونو بتيجي وبتصدم من اللي شايفاه، وبتروح تاخده عشان ياكله، وبيعرفها في ان بفضلها نام كويس من فتره كبيره، وبتتكلم معاه في ان اكيد زوجته هي اللي خلته يروح الادويه دي، وبيتصدم منها. فبيروح ليها وهي لسه بترفضه وبيعرفها اللي حصل، بس برضه بتمشي. فبنروح لسجيونغ اللي بتروح لكوان دو وبتعرفها في ان المريض تاي ده خرج، وبيتابع نو ان جي من تاني وان هو يدمر حياتها وعايزه تلاقيه وبتمشي. وكوان دي بترن على شخص بتعرفه في ان تاي ظهر من تاني، فاللي بتروح للست دي وبتعرفها في انها بتحاول تسيطر على هان بس لسه مش عارفه. وفجأة الشخص ده بيجي لها، بس اللي بتروح تتابعه بيمارس الرياضه، ولما بيخلص بتروح وراه الحمام وبتمشي على طول وبتحاول تجريه. في المقابل الشرطة بتلاقي الجثة في المكان وكان بيكون هناك برضه، في حين ان ليه بتفكر في كلام هان انه نام من غير الادوية وبتتضايق جدا. فبتخلص وبتروح تقابل نو ان جي، واستمهان بيقرر في انه ياكل في البيت. فالمشروب بيقع على ايد لي اللي بتمشي وبتشوف الادوية وبتتخيل نفسها زمان. فهم بيكون مروح بيجي رسالة من نو انه بيثق في ليه ولا لا، وبيستغرب وبيقرر يروح على طول. فبنروح التحقيق مع سكيونغ اللي بتكون بتقول في ان نو هي صاحبة الشنطة، وان الفضيحة اللي حصلت قبل 5 سنين كان لجوزها. فبنرجع للحاضر وقت مقابلتها مع لي، وبتشوف انها بتتعالى عليها وبتعرفها بنفسها هنا، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.